في طلب بلال شفاء مريضة دعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء؟ أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء؟ أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء؟ يا الله يا الله يا الله يا الله، صل على محمد وآل محمد، واكشف السوء والضر والبلوى عنا وعن عبادك المؤمنين والمؤمنات من دعونا لها. اللهم شافها بشفائك وداويا من بلائك يا كريم. اللهم فك كل أسير، اللهم رد كل غريب، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك يا كريم. وصل يا ربي على محمد وآله الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه زيارة النص من رجب. أزور سيدي ومولاي ومعتمدي ورجائي، ذخري وذخيرتي في آخرتي ودنياي، مولاي أبا عبد الله الحسين، زيارة مني ونيابة عن والدي ووالد والدي واخوتي واخواتي وجيراني واهل بيتي واقربائي، حيهم وميتهم، وعن مولاي صاحب العصر والزمان، وعلى الخصوص من اوصاني وقلدني بالدعاء والزياره طاعة قربة إلى الله تعالى. السلام عليكم يا آل الله، السلام عليكم يا صفوة الله، السلام عليكم يا خيرة الله من خلقه، السلام عليكم يا سادة السادات، السلام عليكم يا ليوث الغابات، السلام عليكم يا سفن النجاة، السلام عليكم يا أبا عبد الله الحسين، السلام عليك يا وارث علم الأنبياء ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله، السلام عليك يا وارث نوح نبي الله، السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله، السلام عليك يا وارث إسماعيل ذبيح الله، السلام عليك يا وارث موسى كليم الله، السلام عليك يا وارث عيسى روح الله،
السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله، السلام عليك يا ابن محمد المصطفى، السلام عليك يا ابن علي المرتضى، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى، السلام عليك يا شهيد ابن الشهيد، السلام عليك يا قتيل ابن القتيل، السلام عليك يا ولي الله وابن وليه، السلام عليك يا حجة الله وابن حجته، على خلقه أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر ورزقت بوالديك وجاهدت عدوك، وأشهد أنك تسمع الكلام وترد الجواب، وأنك حبيب الله وخليل ونجيبه وصفي وابن صفيه، يا مولاي وابن مولاي، زرتك مشتاقا فكن لي شفيعا، فكن لي شفيعا إلى الله يا سيدي، وأستشفع إلى الله بجدك سيد النبيين وبآبائك وبأبيك سيد الوصيين وبأمك فاطمة سيدة نساء العالمين، ألا لعن الله قاتليك، ولعن الله ظالميك، ولعن الله سالبيك ومبغضيك من الأولين والآخرين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.